كنا أخذنا الحديث 92 بعد 100 والذي بعده نأخذ عليه أسئلة. السؤال الأول: ما أفضل الصيام؟ ما أفضل الصيام؟ الجواب نقول: هو صيام داوود عليه السلام. هو صيام داوود عليه السلام، يصوم يوما ويفطر يوما، يصوم يوما ويفطر يوما. السؤال الثاني: رتبي صيام التطوع حسب الأفضلية. رتبي صيام التطوع حسب الأفضلية كما ورد في الحديث. رتبي صيام التطوع حسب الأفضلية كما ورد في الحديث. الجواب نقول: الأول صيام يوم وإفطار يوم. الأول صيام يوم وإفطار يوم. الأول في الأفضلية صيام يوم وإفطار يوم. الثاني صيام يوم وإفطار يومين. الثاني صيام يوم وإفطار يومين. الثالث صيام 3 أيام من كل شهر. إذا نبدأ على حسب الأفضلية، أفضلها صيام يوم وإفطار يوم. يلي هذه المرتبة صيام يوم وإفطار يومين. يلي هذه المرتبة صيام 3 أيام من كل شهر. السؤال الذي يليه السؤال الثالث: ما حكم صيام الدهر؟ ما حكم صيام الدهر؟ الجواب نقول: لا يجوز صيام الدهر. لا يجوز صيام الدهر إذا كان سيصوم السنة كاملة. إذا كان سيصوم السنة كاملة. أما إذا كان يصومها ويترك صوم الأيام المحرمة، ويترك صوم الأيام المحرمة، ويترك صوم العيدين وأيام التشريق، فهذا مكروه. يعني يكره له أن يصوم السنة كاملة حتى لو ترك الأيام المحرمة. ولكن إذا صام الأيام المحرمة فإنه يحرم عليه ذلك. ننتقل بعد ذلك الحديث الذي يليه عن أبي هريرة رضي الله تبارك وتعالى عنه أنه قال: أوصاني خليلي ب3: صيام 3 أيام من كل شهر، وركعتي الضحى، وأن أوتر قبل أن أنام. نحن نعلم أن الخلة هي أفضل مقامات المحبة، فهو رضي الله عنه يقول: أوصاني خليلي، يعني النبي عليه الصلاة والسلام، يعني أنه يحبه ولا يقدم عليه أحد من البشر. أوصاه النبي صلى الله عليه وسلم ب3، وهذه وصية له ولغيره أيضا، يعني من كان حريصا يحرص على ذلك. ولماذا أوصى أبا هريرة بهذه ال3 بالذات؟ لأن أبا هريرة رضي الله تبارك وتعالى عنه كان مهتما بحفظ الحديث. كان مهتما بحفظ الحديث، يعني مع
أنه أسلم متأخرا، أسلم في السنة 7 من الهجرة، ومع ذلك كان حريص، ما كان عنده شيء يشغله. وهو قد ذكر هذا رحمه الله، يعني أكثر الناس عليه، أنت تحدث أكثر الصحابة تحديثا أنت، مع أنك قد أسلمت متأخرا. فأخبر رحمه الله تعالى بسبب هذا أنه وإن كان أسلم متأخرا إلا أنه لم يكن هناك شيء يشغله، ما كان يهتم بأمر الدنيا. الصحابة من المهاجرين كانوا يهتمون بالتجارة، يعني نعم يجلسون عند النبي صلى الله عليه وسلم ويجتهدون في ذلك، إلا أنهم كذلك يرتبطون بمسؤوليات تجاه أسرهم وأولادهم، وبالتالي لا بد أن يهتموا بالتجارة من أجل تحصيل قوتهم وقوت عيالهم. والأنصار كانوا يهتمون بالزراعة في أراضيهم. أما هو يقول أنا ما أشغلني شيء من ذلك، كنت يعني أصاحب النبي صلى الله عليه وسلم وأكتفي ما يطعمني، يعني إذا جاء شيء للنبي صلى الله عليه وسلم أطعمني معه، وإن لم يطعمني لم أبالي. كان يجلس رحمه الله اليوم واليومين ما يأكل شيء، بل يصل 3 أيام ما يأكل شيء من شدة الفقر وعدم اهتمامه بطلب القوت، كل حرص أن يسمع من النبي صلى الله عليه وسلم. ولذلك كان أكثر الصحابة حديثا رضي الله تبارك وتعالى عنه. فهذا الاعتناء الشديد منه في حفظ الحديث، النبي صلى الله عليه وسلم أوصى ب3 أمور من التطوع، من أجل يعني هي أقل ما يكون من التطوع، أن يصوم 3 أيام من كل شهر. يعني هو كونه مرتبط بهذا بالعلم، فلا أقل من أن يصوم 3 أيام. هو لم يستطيع أن يصوم يوما ويفطر يوم، أو يصوم يوم ويفطر يومين، إذا لا أقل من أن يصوم 3 أيام من كل شهر. كذلك هو يعني قد لا يستطيع أن يكثر من النوافل لانشغاله بطلب العلم، فبالتالي يحافظ على ركعتي الضحى، وأن يوتر قبل أن ينام، وإن كان لا يستطيع أن يقوم الليل يعني ثلث الليل أو يقوم نصف الليل أو نحو ذلك، فأقل الأحوال أن يوتر قبل أن ينام. لماذا؟ لأنه ينام متأخر وهو يراجع الأحاديث، ولربما لم يستطع أن يستيقظ، ولذلك يوتر قبل أن ينام. طيب لو استطاع أن ينام ثم يقوم قبل الفجر ليوتر لا مانع، ولا شك أن هذا أفضل، أن يجعل الإنسان وتره في آخر الليل، هذا أفضل من أن يصلي في أول الليل. ولكن لما كان هو رحمه الله ورضي عنه يتأخر، ولذلك حثه أن يوتر قبل أن ينام من أجل أن لا يفوته الوتر، حتى لا يفوته الوتر. إذن هذه 3 وصايا، هذه 3 أمور أوصاه النبي عليه الصلاة والسلام بها، ولا شك أنه سيحافظ عليها رضي الله تبارك وتعالى عنه. سؤال على هذا الحديث: لماذا أوصى النبي صلى الله عليه وآله وسلم أبا هريرة بذلك؟ لماذا أوصى النبي صلى الله عليه وآله وسلم أبا هريرة بذلك؟ الجواب نقول لأنه مشتغل بحفظ الحديث، فأوصاه بأقل ما يمكن أن يحافظ عليه من التطوعات. السؤال الثاني: ما هي الوصية
التي أوصى بها النبي صلى الله عليه وآله وسلم أبا هريرة: اذكري نص الحديث، اذكري نص الحديث. نص الحديث يعطيكم الوصية. السؤال الثالث: اذكري فائدتين من فوائد الحديث. اذكري فائدتين من فوائد الحديث. الجواب: استحباب المحافظة على صلاة الوتر، استحباب المحافظة على المحافظة على ركعتي الضحى، استحباب المحافظة على ركعتي الضحى، استحباب صيام 3 أيام من كل شهر، هاي 3 أمور، طلبنا 2 فقط. ننتقل للحديث الذي يليه. عن أبي هريرة رضي الله تبارك وتعالى عنه أنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: لا يصومن أحدكم يوم الجمعة إلا أن يصوم يوما قبله أو يوما بعده. هذا الحديث نهى النبي صلى الله عليه وسلم فيه عن إفراد يوم الجمعة بالصيام، نهى عن صيام إفراد يوم الجمعة بالصيام، لكن لو صام يوما قبله وهو يوم الخميس، أو صام يوما بعده وهو يوم السبت، فبالتالي إذن يجوز ذلك. طيب، هل يكون يوما قبله أي قبله مباشرة، أو قبله حتى لو كان ليس مباشر له؟ يعني لو صام يوم الاثنين مثلا ثم صام يوم الجمعة، الاثنين قبل الجمعة، وصام يوم الأحد مثلا، الأحد بعد الجمعة، فهل نقول قبله بعده مباشر له فيكون هذا الخميس والسبت، أو لو كان قبل ذلك؟ الجواب طبعا المقصود هو الخميس والسبت. وهذا دليل من يقول بأن صوم السبت يجوز، هذا دليل من يقول بأن صيام يوم السبت يجوز، لأنه لو كان صيام السبت منهيا عنه لما كان النبي عليه الصلاة والسلام يقول إلا أن يصوم يوما بعده، كان يقول لا نصوم يوما قبله فقط ويسكت. وقد دخل على إحدى نسائه وهي صائمة في يوم الجمعة فقال: أصمت بالأمس؟ قالت: لا. قال: أتصومين غدا؟ فلاحظوا، تصومين غدا. طيب، لو كان لا يجوز أصلا أن تصوم يوم السبت لما وضع لها هذا السؤال. وعلى ذلك فنقول صيام يوم السبت ورد فيه حديث: لا تصوموا يوم السبت إلا فيما افترض عليكم، ولكن اختلف العلماء في تصحيحه وتضعيفه. وعلى ذلك نقول صيام يوم السبت الصحيح أنه يجوز، وليس هناك دليل صريح يدل على تحريم صيامه. ومع ذلك لو ترك الإنسان صيامه خصوصا إذا كان من الأيام المعتادة فلا إشكال. أما إذا وافق يوم السبت يوم عرفة أو وافق يوم عاشوراء فله فضل عظيم، ففي هذه الحالة يجوز صيامه. كذلك لو وافق يوم السبت، يوم 13 أو 14 أو 15 فإنه يصام أيضا لا مانع. لكن سؤال الآن: لو وافق يوم السبت يوم الخميس أو يوم الاثنين هل يصح صيامه؟ سؤال لكم: إذا وافق يوم السبت يوم الخميس أو يوم الاثنين هل يصح صيامه؟
أردت أعرف فقط أنتم مستيقظين أو لا. فما يمكن أبدا أن يوافق سبت اثنين أو خميس، ما يمكن هذا. السبت هو يوم السبت، والاثنين يوم الاثنين، والخميس يوم الخميس. لكن يمكن يوافق يوم السبت عاشوراء، يمكن يوافق عرفة، ممكن يوافق كما قلنا أحد الأيام البيض ممكن. فبالتالي يجوز صيامه على الصحيح. لكن إذا كان يعني في أيام المعتادة فالأولى الإنسان تركه. أما إذا صامه فليس عليه شيء، ليس هناك بالحقيقة دليل صريح في هذه المسألة. فلا يصومن أحدكم يوم الجمعة. يوم الجمعة لا يجوز إفراده بالصيام، فإما أن أصوم قبله وأصوم بعده. طيب لو أن إنسان يقضي يعني لا يصوم الجمعة تطوع، إنما يقضي فيه، وهو إنسان ليس عنده إجازة إلا في يوم الجمعة فقط. يعني بعض الناس قد يكون إجازته في يوم الجمعة فقط، ففي هذه الحالة لا يصوم إلا يوم الجمعة لكونها الإجازة، وهو يصوم قضاء، فهل يجوز له ذلك؟ نقول نعم، لا مانع من هذا، لأنه لا يصوم يخصص يوم الجمعة الآن بالصيام، وإنما يصوم لأنه إجازة له ولا يستطيع يوم العمل أن يصوم. ثم هو لا يصوم تطوعا، إنما يصومه وجوبا لكونه قضاء، فلا إشكال. طيب يأتي سؤال أيضا، لو أنا الآن إنسان مهتم أن أصوم 3 أيام من كل شهر، يعني على ما أريد أن أعمل كما أوصى النبي صلى الله عليه وسلم أبا هريرة، فأريد أن أصوم 3 أيام من كل شهر. طيب أنا لو أريد أن أصوم 3 أيام من كل شهر، عملي ودوامي شاق جدا، عملي شاق، وليس عندي إجازة إلا يوم الجمعة، فهل لي أن أصوم يوم الجمعة؟ أنا لا أستطيع أن أصوم الخميس، ولا أستطيع أن أصوم يوم السبت. يوم الخميس دوام، ويوم السبت أيضا دوام، ولا أستطيع. فهل لي أن أصوم يوم الجمعة؟ ذهب بعض العلماء إلى ذلك، قالوا الكراهة هنا تنتفي، لأنه لم يخصص يوم الجمعة لكونه جمعة، قالوا وإنما صامه بسبب أنه إجازة. يعني لو كان إجازته مثلا يوم الاثنين لصامه، لو كان يوم الثلاثاء لصامه، لو كان يوم الأربعاء لصامه. إذن هو يصوم يوم إجازته، ففي أي يوم كانت إجازته سوف يصوم، وليس متعمد للجمعة. وهذا القول محتمل، خصوصا مع من كان ظرفه كذلك، يريد أن يحافظ على 3 أيام وليس عنده وقت للصيام إلا هذا، فيمكن. أما من كان عنده سعة يخصص يوم الجمعة بالصيام على غيره، فنقول لا تخصص يوم الجمعة بالصيام، لا تخصصه بالصيام. فهذا الحديث دليل على كراهة إفراد يوم الجمعة بالصيام. طيب إذا نأخذ سؤال على هذا، ما حكم صيام يوم الجمعة؟ ما حكم صيام يوم الجمعة؟ اذكر الدليل. ما حكم صيام يوم الجمعة؟ اذكر الدليل. الجواب نقول نهى الشرع عن صيام يوم الجمعة منفردا. نهى الشرع عن صيام يوم الجمعة وتخصيصه بالصيام منفردا. أما لو صام يوما قبله أو يوما بعده جاز ذلك. أما لو صام يوما قبله أو يوما بعده جاز ذلك. هناك حديث أنا قفزته، إذا انتهينا من الجواب. هناك حديث قفزناه ما انتبهت له، حديث محمد بن عباد بن جعفر قال: سألت جابر بن عبد الله: أنهى النبي صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم الجمعة؟ قال: نعم. وزاد مسلم: ورب الكعبة. يعني جابر رضي الله عنه لما سئل أنهى النبي صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم الجمعة قال: نعم. وزاد مسلم: ورب الكعبة. يعني جابر قال حلف ورب الكعبة، أراد أن يؤكد للسامع هذا. ولا إشكال، النبي صلى الله عليه وسلم قد كان يحلف
ولم يطلب منه الحلف أحد، ولكنه يحلف لماذا؟ تأكيد للخبر. بل إن الله عز وجل يقسم في القرآن أقسام تأكيدا للخبر، فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون، يعني أقسم. ففي 15 موضع من القرآن ابتدأت 15 سورة من القرآن ابتدأت بالقسم، بدأها الله عز وجل بالقسم. فهل أحد طلب من ربنا عز وجل الحلف واليمين؟ أبدا، ولكن هذا تأكيد الخبر. إذا هنا لم يكذب أحد جابر بن عبد الله، ولكنه أراد أن يؤكد لهم أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن ذلك. وجاء حديث أبي هريرة وضح هذا وبينه. إذا صيام يوم الجمعة الذي نهى النبي صلى الله عليه وسلم عنه هو أن يفرد بالصيام، أما لو صام يوم قبله أو يوم من بعده فلا إشكال في ذلك. وهذا نفس السؤال السابق لا إشكال فيه. ننتقل الحديث الذي يليه عن أبي عبيد مولى ابن أزهر واسمه سعد بن عبيد قال: شهدت العيد مع عمر بن الخطاب رضي الله تبارك وتعالى عنه، فقال: هذان يومان نهى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن صيامهما، يوم فطركم من صيامكم، واليوم الآخر الذي تأكلون فيه من نسككم. النسك هنا هو الذبح. ومتى يأكل الإنسان من نسكه؟ يذبح يوم أن يذبح في عيد الأضحى في اليوم العاشر، هذا يأكل الإنسان من نسكه في اليوم العاشر. إذن يوم فطركم من صيامكم، صيام رمضان، صيام الواجب وهو عيد الفطر. هذه أيام حرام لا يجوز أن يصوم الإنسان فيها، بالإضافة إلى أيام التشريق الثلاثة، 11 والثاني عشر، 11 والثاني عشر والثالث عشر من ذي الحجة، 11 والثاني عشر والثالث عشر من شهر ذي الحجة. هذه الأيام أيضا منهي عن الصيام فيها، لأن النبي عليه الصلاة والسلام قال: هي أيام أكل وشرب. إذن بلغ الناس عمر بن الخطاب في خطبة العيد يقول: هذان يومان نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صيامهما. إذن في عيد الفطر وعيد الأضحى لا يجوز صيامه، حرام. طيب حتى لو أن الإنسان سيقضي فيه، مثلا لو قال الإنسان: أنا سأبدأ قضاء رمضان من أول شوال، نقول لا يجوز، حرام. هنا محرم صيام يوم العيد الفطر والأضحى، يجب وجوبا أن يفطر الإنسان فيه. طيب لو صام لا يقبل منه الصيام ولا يجزئه، وهو آثم على هذا الصيام، ليس معذور وإنما مأزور آثم. قال: يوم فطركم من صيامكم، كما قلنا هو عيد الفطر، وهو أول يوم من شوال. واليوم الآخر الذي تأكلون فيه من نسككم، النسك هنا كما قلنا في يوم العاشر من شهر ذي الحجة، يسمى عيد الأضحى، يسمى عيد النحر، لأن الناس ينحرون فيه. لا إشكال عند الناس في ما ذكره عمر رضي الله تبارك وتعالى عنه. إذن السؤال هنا: ما حكم صيام يوم العيد، وما الدليل؟ ما حكم صيام يوم العيد وما الدليل؟ الجواب نقول: لا يجوز صيام يوم العيد، لا عيد الأضحى ولا عيد الفطر، ولا كذلك أيام التشريق في ذي الحجة. والدليل هذا الحديث. ننتقل الحديث الذي يليه عن
أبي سعيد الخدري رضي الله تبارك وتعالى عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صوم يومين: النحر والفطر، وعن اشتمال الصماء، وأن يحتجر الرجل في الثوب الواحد، وعن الصلاة بعد الصبح والعصر. أخرجه مسلم بتمامه، وأخرج البخاري الصوم فقط. طبعا موضوع اشتمال الصماء هو متعلق باللباس، سيأتي بكتاب اللباس إن شاء الله. والمراد به أن يلتحف الإنسان بثوب ليس فيه فتحات، أو يكون له أكمام ولكنه يدخل يده من داخله. طب لماذا؟ لو وقع هذا الإنسان لم يستطيع أن يحمي نفسه. يعني تخيل الإنسان يدخل يده في داخل الثوب والثوب مغلق مقفل، ففي هذه الحالة لو وقع هذا الإنسان سيقع على وجهه مباشرة. لذلك نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن اشتمال الصماء. والصماء يعني الثوب الذي ليس فيه فتحات. وأن يحتجر الرجل في الثوب الواحد. يحتجر الرجل في الثوب يعني يقعد على إليته وينصب ساقيه ويضع يديه على ساقه. هذا هو الاحتباء. الآن بعض الناس ينصب القدمين ويأتي بخرقة مدورة يضعها تربط الساقين بالظهر، هذا أيضا احتباء. كثير من الناس ارتاح في هذه الجلسة. نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن هذه الاحتباء إذا كان إنسان يلبس ثوب واحد. طب لماذا؟ لأنه سينكشف. إذا كان الإنسان يجلس وهو ليس لابس سراويل، عنده ثوب واحد ونصب ساقيه، فإنه ستنكشف عورته. أما من كان يلبس سراويل كحال الناس في هذا الزمن فلا إشكال في الاحتباء، لأن النهي إنما هو لمن يلبس ثوب واحد، يحتبي في الثوب الواحد. قالوا عن الصلاة بعد الصبح والعصر، أخذنا هذا في أوقات النهي. إذن الشاهد من هذا الحديث كالشاهد من الحديث السابق، أنه لا يجوز صيام يوم النحر وصيام الفطر، صيام يوم عيد الفطر ويوم عيد النحر. طيب إذن الدليل الذي هنا الشاهد الذي نريده وهو التحريم موجود في الحديث السابق، لذلك هذا الحديث سيكون دراسة فقط، يعني ليس معكم. الحديث هذا ما فيه من مسائل متعلقة بأشياء قد أخذناها، يعني النهي عن الصلاة تكلمنا عنه، واشتمال الصماء سيأتي الكلام عنه في اللباس بإذن الله، والاحتباء كذلك. وبالتالي الحديث هذا نتركه، أخذناه الفائدة فقط ويغني عنه الحديث السابق. ننتقل الحديث الذي يليه عن أبي سعيد الخدري رضي الله تبارك وتعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من صام يوما في سبيل الله بعد وجهه عن النار 70 خريفا. من صام يوما في سبيل الله بعد وجهه عن النار 70 خريفا. طيب في سبيل الله ما المراد به؟ هل في سبيل الله المراد به يعني مخلص لوجه الله عز وجل، فيكون هذا دليل على فضل الإخلاص، أو في سبيل الله المراد به الجهاد في سبيل الله؟ وهل الإنسان مطلوب منه أن يصوم في الجهاد أو يفطر لأن الفطر أقوى له؟ نقول لا شك أن في الجهاد في سبيل الله الفطر أفضل، لأنه أقوى للإنسان عند لقاء العدو، فيكون يعني في سبيل الله في أثناء الطريق. الناس عندما يذهبون للجهاد فهو في جهاد حتى وإن كان في طريقه، فهو في طريقه الجهاد في سبيل الله يعني يصوم. ففي هذه الحالة هذا الصوم له أجر عظيم عند الله عز وجل، حيث يباعد الله عز وجل وجه هذا الإنسان عن النار 70 خريفا، 70 سنة.
وإذا كان يبتعد عن النار 70 سنة معناه أنه يقترب الجنة، لأنه إما أن يسلك طريق الجنة أو طريق النار، فإذا كان أقرب إلى الجنة فهو أبعد عن النار، وإذا كان أقرب إلى النار فهو أبعد عن الجنة، وهكذا. فبالتالي هنا المراد به هنا سبيل الله، يعني الجهاد في سبيل الله. أما في الوقت الذي يلتحم فيه الأعداء فهنا الأفضل أن يفطر، وإذا كان سيؤثر على سير المعركة فيجب عليه أن يفطر، يجب عليه أن يفطر. لهذا نقول هنا الصحيح أن المراد بسبيل الله يعني على ظاهره، وهو الجهاد بسبيل الله عز وجل، حيث لا يكون هناك ضرر في صيامه، حيث لا يكون هناك ضرر في صيامه على نفسه ولا على المسلمين. أما أن يصوم ولا يبالي وقد يضعف ويؤدي ذلك إلى وقوع خلل في صفوف المسلمين وربما انهزموا بسببه، فهذا لا يجوز له ذلك. طيب، السؤال هنا: اذكري فضل الصيام في الجهاد في سبيل الله. اذكري فضل الصيام في الجهاد في سبيل الله. الجواب هو هذا الحديث. السؤال الثاني: ما معنى قول النبي صلى الله عليه وآله وسلم في سبيل الله؟ ما معنى قول النبي صلى الله عليه وآله وسلم في سبيل الله في هذا الحديث؟ الجواب نقول: اختلف العلماء في ذلك، فقيل المعنى أي صام مخلصا في سبيل الله، مخلصا لله، المراد أنه مخلص لله عز وجل. وقيل المراد به الجهاد في سبيل الله. والقول الثاني أصوب وأقرب إلى لفظ الحديث، أصوب وأقرب إلى لفظ الحديث. انتهينا من هذا الحديث، ننتقل الحديث الذي يليه. عن عبد الله بن عمر رضي الله تبارك وتعالى عنهما أن رجالا من أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم أروا ليلة القدر في المنام في السبع الأواخر، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أرى رؤياكم قد تواطأت في السبع الأواخر، فمن كان منكم متحريها فليتحرها في السبع الأواخر. طيب، هذا الحديث رجال من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ما أخبرنا بأسمائهم في هذه الرواية، أروا يعني في المنام رأوا رؤى أن ليلة القدر في السبع الأواخر. طيب، إيش مضمون هذه الرؤى؟ ما علمنا ذلك ولا أخبرونا ولا يهم. المهم الفائدة من هذه الرؤى أو الخبر الذي فيها، المهم الذي في هذه الرؤى أن ليلة القدر في السبع الأواخر. وليلة القدر كما تعلمون لها فضل ولها منزلة ولها مكانة يحرص عليها كل مؤمن. ليلة القدر خير من 1000 شهر، فعبادة ليلة واحدة أفضل من عبادة 1000 شهر، ولذلك يحرص عليها المؤمن ليستزيد من الخيرات. وكان النبي عليه الصلاة والسلام يحث على تحريها، وكان يعتكف طلبا لليلة القدر، وكان يقوم الليل كله، في حين أنه طوال السنة يقوم وينام، لكنه في العشر الأواخر من رمضان يقوم الليل كله طلبا لليلة القدر، يدل هذا على أهميتها. قارنوا الآن أنتم بين حال النبي عليه الصلاة والسلام المشغول بالأمة، ومع ذلك يتفرغ
ليعتكف ويتفرغ للعبادة من أجل إدراك ليلة القدر، وبين كثير من المسلمين وأحوالهم وأنهم في العشر الأواخر يزدادون خروجا للأسواق بحثا عن الموضات استعدادا للعيد. انظروا الفرق بين هذا وهذا، فرق غريب جدا. النبي صلى الله عليه وسلم غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، ومع ذلك حريص على ليلة القدر. وهؤلاء لم يضمن لهم من هذا شيء، ومع ذلك عندهم تساهل عجيب في ليلة القدر. بعض الناس ينشغل بالمنزل من أجل تهيئته للعيد، فيبدأ يدهن المنزل دهان جديد ويغير أساس، ويأخذ منه هذا وقت يجوب في الأسواق ويبحث عن الأساس المناسب ويبحث عن الثياب المناسبة، وهكذا ينشغل بالعيد. بل بعضهم من أول رمضان هو مشغول بالاستعداد للعيد وأذهب رمضان. الإنسان العاقل إذا كان مهتم بالعيد فليهتم به قبل أن يأتي رمضان. يعني ما كان عندي من الأعمال اللي أفعلها أكون في شعبان أنشغل بها، أو في رجب فأكون مشغول بها، أشتري ما أحتاجه من اللباس لنفسي أو لأولادي وأهلي. فإذا جاء رمضان تفرغ للعبادة. أما الأسواق هذه تنسى في رمضان، تنسى في رمضان، لأنها شر البقاع، تترك وتهمل أبدا، لا ينظر إليها المسلم. لكن للأسف الشديد يعني من الناس من يسهل عليه التفريط في رمضان وهو يعلم أنه شهر واحد في السنة، وقد لا يدركه الإنسان. يعني رمضان سيأتي، لكن هل أكون أنا حي أم ميت ما أدري. فغريب أن نتساهل في رمضان ونحن لا ندري هل ندرك رمضان آخر أو لا. الصحابة من اهتمامهم بليلة القدر لما رأوه من النبي صلى الله عليه وسلم، أري جماعة منهم في المنام أن ليلة القدر في السبع الأواخر من رمضان، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أرى رؤياكم قد توافقت في السبع الأواخر. يعني توافقت كلها، توافقت يعني معناها كلها توافقت على أن ليلة القدر في السبع الأواخر. ولذلك قال: فمن كان منكم متحريها. ليس واجب تحري ليلة القدر، هذا من أراد الخيرات، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. فالذي يريد أن ينافس ويسابق غيره في أمر الآخرة هو الذي يجتهد في تحريها، ولكن ليس هذا واجب، ليس هذا واجب. فقال: فمن كان منكم، الأمر إليكم، يعني من كان يحب الازدياد من الخير ماذا يفعل؟ فليتحرى في السبع الأواخر. فكانت في تلك السنة في السبع الأواخر. لكن هل يلزم من هذا أن تكون ليلة القدر دائما في السبع الأواخر؟ لا يلزم. هل يلزم أن تكون في العشر الأواخر دائما؟ لا يلزم. ربما تكون في العشر الأول أو في العشر الوسطى. هل يمكن ذلك؟ نقول لا، هي في العشر الأواخر، هي في العشر ولا تخرج منها. لكن لا يلزم أن تكون في السبع الأواخر، هي في العشر الأواخر. لكن يمكن تكون في أول العشر، في أول ليلة، يمكن تكون في ثاني ليلة، يمكن في ثالث ليلة، الله أعلم. طيب، هل هي ليلة واحدة في كل سنة في رمضان أو أنها تنتقل؟ الصحيح أنها تنتقل. فيمكن تكون هذه السنة الليلة 21، ممكن في السنة المقبلة تكون ليلة 27، قد تكون ليلة سابقة ليلة 25، وهكذا، فتختلف. لكن أكثر الاحتمالات لكون ليلة القدر فيه هي ليلة 27. أكثر الاحتمالات لأن تكون ليلة القدر فيها هي ليلة 27. أما في تلك السنة رأوا أنها في السبع الأواخر، فقال النبي صلى الله عليه وسلم لهم ذلك. ثم الحديث الذي بعده عن عائشة رضي الله تبارك وتعالى عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: تحروا ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر. إذن هذا دليل يدل على أن آكد الليالي هي الليالي الوترية،
طيب هل يعني ذلك أن لن تكون في ليالي الشفع؟ يمكن تكون في ليالي الشفع، لكنها في الوتر أولى وأحرى، وبالتالي إذن يتحرى الإنسان الليالي العشر كاملة ويجتهد في الوتر أكثر، ويجتهد في ليلة 27 أكثر. طيب نأخذ سؤال على هذين الحديثين. متى تكون ليلة القدر؟ اذكر الدليل. متى تكون ليلة القدر؟ متى تكون ليلة القدر؟ اذكر الدليل. الجواب نقول ليلة القدر تكون في رمضان. ليلة القدر تكون في رمضان في العشر الأواخر منه، والدليل على ذلك اعتكاف النبي عليه الصلاة والسلام في العشر الأواخر من رمضان حتى مات طلبا لليلة القدر. اعتكاف النبي صلى الله عليه وسلم في العشر الأواخر من رمضان حتى مات وهو يفعل ذلك طلبا لليلة القدر. سؤال آخر: اذكري دليلا من القرآن وآخر من السنة يدل على فضيلة ليلة القدر. اذكري دليلا من القرآن وآخر من السنة يدل على فضيلة ليلة القدر. طبعا من القرآن تعرفون سورة القدر وتحفظونها. ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم، يعني إلى آخر السورة. طيب إذن هذه السورة دليل على فضل ليلة القدر. وأما السنة قول النبي عليه الصلاة والسلام: من قام ليلة القدر إيمانا حسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. من قام ليلة القدر إيمانا حسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. هذا دليل على فضلها وعظيم مكانها. ليلة واحدة فقط يقومها الإنسان خير، يغفر له ما تقدم من ذنبه. سنكتفي بهذا الحديث ونقف عند الحديث الثاني بعد 200. الحديث الثاني بعد 200 نقف عنده في اللقاء القادم بإذن الله. نكمل. نسأل الله الجميع التوفيق والسداد. صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه. وجزاكم الله خيرا وبارك فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.